الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة أليلو تك. درسنا اليوم الدرس الثالث في مجال الشبكات، تعلم الشبكات، سلسلة تعلم الشبكات Learning Network. الدرس تاعنا تاع اليوم الدرس الثالث هو فيما يخص البرمجة القاعدية مع تأمين الروتر بكلمة المرور وتشفيرها، أي la configuration de base d'un routeur Cisco avec CLI. بون نأخذ نفس المثال السابق اللي في الدرس الثاني كنا نخدمو به. عندنا les objectifs de cours réseau، عندنا la configuration de base d'un routeur Cisco avec CLI. Premièrement, renommer un routeur نعطوه اسم un host name. ثانيا security avec un mot de passe تأمينه بكلمة المرور. ثالثا crypter les mots de passe أي تشفير كلمات المرور. وأخيرا rappel de la configuration des interfaces du routeur et passeur. passeur et pilote كما شفنا في الدرس الثاني. نبداو نروحو للروتر. عندنا دو روتر، نبداو بالروتر 1. ندخلو لا كونفيغوراسيون. كي يكون الروتر في اول الحاله يخرج لنا هكذا الرمز. نقوم بكتابه enable entrée. هنا ندخلو في لو مود بريفيليجي، نكتبو config terminal، la configuration terminal entrée. نقوم الآن بتسمية الروتر 1 بهذا الاسم روتر 1. نقوم بكتابة host name ثم espace. نقوم بكتابة اسم الروتر مثلا كما هو مكتوب هنا روتر 1 روتر espace 1. host name نلاحظ أن الاسم أصبح من روتر إلى روتر 1. لقد تم تغيير اسم الروتر. هذا فيما يخص تسمية الروتر. نذهب إلى عملية تشفير الروتر أو تشفير عملية لو مود بريفيليجي. نكتب enable باسورد ونعطيها كلمة المرور مثلا سيسكو. كلمة المرور هنا سيسكو انتري. ثم نذهب إلى كتابة نذهب إلى لا كونسول، نكتب line console espace 0 entrée. نعطوها كذلك باسورد للكونسول مثلا نعطوها كلمة المرور كلاس entrée. ثم نقوم ب la confirmation de la mot de passe avec login من أجل تأكيد كلمة المرور. نخرج من لو مود بريفيليجي exit ثم exit
نقوم بكتابة هذا الأمر show run config entrée يعطينا لا كونفيغوراسيون اللي درناها قبل قليل. بزر انتري نقوم بدخول تحريك الانترفاس اللي كونفيغوريناهم في الدرس الماضي في لان روت كلاس. عندنا لي كونسول باسورد كلاس في زيرو. نلاحظ هنا لا لي كونسول زيرو باسورد كلاس غير مشفر. سوف نقوم بتشفير الباسورد. كذلك هنا باسورد سيسكو غير مشفرة. سوف نقوم بتشفير. ندخل لا كونفيغوراسيون privilégie configuration terminal entrée. نقوم الآن بالكريبتاج التشفير. من أجل التشفير نقوم بكتابة هذه الصيغة اللي هي service password encrypt service password encryption entrée. وبالتالي سوف تقوم بتشفير جميع الكلمات المرور التي قمنا بكتابتها. ممكن إضافة رسالة ترحيبية أو رسالة تخطير لليوتيليزاتور عند لا كونفيغوراسيون تاع الروتور. نكتب بانر MOCD سباس ثم نضع قوسين حاضنتين أو دولار أو أي رمز ونقوم بكتابة الرسالة مثلا autorisé that user only ثم نقوم بغلق الحاضن. وفي الأخير سوف نقوم بحفظ لا كونفيغوراسيون عن طريق الأمر. نخرج من لو مود بريفيليجي عن طريق الأمر exit هكذا. ثم نقوم بكتابة الأمر copy running config startup config. اوكي. نقوم بالتأكيد entrée. هذا الأمر copy running config startup up يتكون من جملتين. عندنا الجملة الأولى copy running config معناتها هي لي فيشي جلوبال التي en cours et enregistrement dans la RAM de la routeur. وعندنا الكلمة الثانية اللي هي starter config. C'est un fichier initial enregistré en la mémoire non relative. الآن نقوم بالأمر show run config entrée. نلاحظ تم تشفير الباسورد إلى رموز. الهوست نيم الاسم الروتر هنا لانترفاس تذكيرا لقد تم ليزانترفاس كونفيغوراسيون تاعهم في الدرس
السابق يمكنكم الاطلاع عليه. وعندنا البانل MOTD خرج لنا هذا الرسالة كما كتبناها في البداية. وعندنا لا لين كونسول زيرو باسورد كذلك تم تشفيره. فيما يخص تذكير لابيل دو كونفيغوراسيون دي انترفاس دو روتور اي باسرير كما شفنا في الدرس الماضي. نقوم معليش بالتذكير. ندخل الى لا كونفيغوراسيون تيرمينال. نقوم بكتابة انترفاس جيجا انترنت. نقوم بتحديد جيجا انترنت 0/0 انتري. نقوم بالاي بي ادريس. نقوم بكتابة مثلا 192.168.1 مع الادريس ماسك 255.255.255.0 ثم نقوم يمكننا كتابة and description أو اختصار description قال هذا البور ولا هذه الانترفاس. قال بور ver switch entrée. نديرو now shutdown من أجل تفعيل now shutdown entrée. ونقوم بعملية الحفظ WR. هكذا نفس العملية بالنسبة للبور أو ليزانترفاس تاع الروتر الآن أو الروتر الثاني. بتجريب الدخول إلى الروتر انتري يجب إدخال كلمة المرور السابقة اللي هي كلاس. بعد يعطينا نكتبو enable. يعطينا كلمة المرور الثانية اللي هي سيسكو انتري. غد تم الدخول إلى الروتر. نقوم بكتابة الأمر show training config entrée. نشوفوا العمليات اللي قمنا بها لا configuration الهوست نيم روتر enable باسورد كريبتي ليسانس اي دي سيسكو سيريال نمبر تاع الروتر. الانترفاس جيجا بايت 0 مع لا ديسكريبسيون اللي درناها قبيله ديسكريبسيون بورت فير سويتش يبين هذا وراه رايح للسويتش فير سويتش. كما هنا قادر نديرو فير روتر 2 اكسيتيرا. هذا الكونفيغوراسيون تاعنا. الاي بي روت اللي شرحناه في الدرس السابق. بانل MOTD قلنا بدينا تخرج لنا في لا كونفيغوراسيون لا لين كونسول باسورد كريبتي. كان هذا كل شيء في درسنا اليوم. ترقبونا في الدروس القادمة ومواصلة لهذه الدروس المتعلقة بلا كونفيغوراسيون دي روتر دي سويتش وكل ما يتعلق بالشبكة الداخلية. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.